خرجوه، داروا ليه التصميم، خرجوه في 3D، حاطين الصورة ديالو، خدامين بيديهم، ها هما صوبوهم بالايادي المغربية والشركات المغربيه. المغربي تيتسنى مصري يشرح ليه ال terrain باش انت يجي مغربي يكتب ليه في التعليق ما شاء الله شكرا على المعلومه. انت مالكم اصاحبي تتلحسوا الكابا بزاف؟ ماشي نتوما، الله يجازيكم بخير، ماشي نتوما، ماشي نتوما. الناس اللي متبعيني عارفيني، غير اللي دايز، فهمتيني. كاين شي وحدين اللي كيتفرجوا ما تيديروا لا اشتراك لا والو، هو باغي عزيز عليها البراني هو، فهمتيني. انت يشوفك مغربي ما يحملكش، هو عزيز عليه البراني، كيقول لك اللهم البراني ولا ولد بلادي. لا والله تا كاينين والله اغلبيه. شكون اللي طلعوا القنوات ديال هذوك المصريين؟ ها هما بحال هادو. اوعى تدخل مجال ال drop servicing، اوعى تدخل لهذا المجال. انا مش عارف اذا انت سمعت عن المصريين، ها هما بحال هادو. المغربي كلشي تيصور، يقاد ويجري، يركب ويمشي ويجي، تيلوح الفيديو، كاينه المشاهدة وما تيديروش الاشتراك. ملي تتمشي عند واحد مصري، واحد خدام بالذكاء الاصطناعي، واحد خدام ما تيبانش كاع، غير تيهضر. عرفتي شحال من قناة تيدير لي واحد، حتى les Africains من جنوب الصحراء وعاقوا بهذا ال plan هذا، ولاو تيهضروا سميتو. الجزائريين دايرين قنوات سميتهم موروكو، تحت فيه بالذكاء الاصطناعي، الذكاء الاصطناعي، التعليق بالذكاء الاصطناعي، تيحط les vidéos ولا تصاور، زعما راه قناة مغربيه. من بعد هو غادي يطلع القناة ملي غيتحقق ليه الشروط ديال داكشي اللي كطلب اليوتيوب، من بعد يسالي داكشي غيمسح les vidéos، غيرجع يبدا يسب فيك نتايا. ها هو مطلع بك القناه، ها ونفس الوقت من بعد يرجع يبدا يسب فيك. هادشي علاش ديما تنهضر على هاد القضيه، ولكن شي وحدين تعرفوا يورثوا، ها راه ولد البلاد ما يشجعوش، ماشي نتوما. الله يجازيكم بخير. انا هاد القضية ديما تنهضر، كيبقى فيك الحال يا صاحبي.